الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الحكمة في طريق الإصلاح وفي طريق الدعوة إلى الله تعالى أن يركز المصلح على انتقاد الأخطاء الكبيرة ويغض الطرف عن الأخطاء الأقل خطورة. فإذا رأيت في قوم مخالفات كثيرة من ضمنها مخالفات عقدية فركز على إصلاح المعتقد وغض الطرف عما سوى ذلك، بغية أن تتقبل النفوس ما نقدتها به، أن تتقبل النفوس انتقاداتك، فإن النفس بطبعها تأبى النقد وتحب أن تكون على صواب. فحتى المجرم لا يرضى أن يقال له أنت مجرم، الكذاب لا يرضى أن يقال له أنت كذاب، وهكذا النفوس تأبى أن تعترف، تنفر من أن تعترف بأخطائها. لهذا فحاول أن تقلل النقد، فإن أكثرت من النقد كان ذلك دافعا قويا للنفوس أن تعرض عن الحق، وهذا خلاف الحكمة. فمن الحكمة أن يركز الداعية على الخطأ الأكبر، ثم يدع فرصة لهذا المنقود، يدع له فرصة ويتركه أياما أو ليالي، ثم يعود لينقده في المسألة التي تليها. إن هو تقبل النقدة الأولى يأتي إلى المسألة التي تليها، وهكذا تباعا. أما أن تنقده في جميع أخطائه فهذا دافع قوي لأن لا يتقبل منك. نسأل الله عز وجل أن ينفع بما قلنا وأن يتقبل منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.